اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ عواشر مبروكه مرة اخرى، تدخل عليكم صحيحه وسلامه وكل ما كتمناو يا ربي. المهم غزالات، اليوم ان شاء الله الفيديو كمال ديال الفيديو اللي حطيت لكم الاخر. غادي نخرج اختي دابا، لقيتوني غادي نخرج. قولوا لي كي درتو مع الصهودات الصهودات الصهودات؟ صحاب اوروبا حتى هما كيدوبوا. المدن اللي مالفين هنا في المغرب تيكونوا باردين سخان. هذا العام اختي بادي الحرارة مجهده بزاف. انا دابا راه دبت والله حتى لحت فوق ال peignoir دابا غير باش نصور معكم، حيت كاين الموت ديال الصهد، عرفتو كل وجهي عرقان. ما تنسايش اختي، الا كنتي اول مرة كتشوفيني مرحبا بك، هبطي شاركي وفعلي زر الجرس كتبقاي توصلي باي جديد حطيتو. والبنات اللي ديما كيشجعوني، ما تنساوش اختي تخليو لي واحد like و commentaire، ديري اختي واحد، ديري جوج، ديري قليب، ديري ايموجي، ديري اللي درتي باش هكا تشجعيني و الفيديوهات يتبارطاجاو الناس اللي ما كتوصلهمش notification. المهم غزالات ديالي، دابا لقيتوني كيف قلت لكم غنخرج، غنكمل لكم التحضيرات ديال العيد. غنكمل المشتريات اليوم ان شاء الله. خرجت البارح، خرجت البارح، عرفتوا ما عرفتش علاش في العيد ديما كيوقع هادشي، كتقولي غادي ندير كلشي بكري ولكن كتلقاي راسك ما درتي حتى شي حاجه، باقي لك بزاف ديال الحوايج. ما عرفتش علاش، سواء في رمضان سواء في العيد، سواء في العيد الصغير سواء في العيد الكبير، دائما كتوقع هاد القضية. ما عرفتش واش غير انا ولا كلشي، كنظن كلشي ماشي غير انا. المهم باقي لي اختي غادي نخرج دابا، باقا باغا نمشي، المهم نمشي لكلشي، القصريه، باغا نمشي للمرجان، باغا نمشي للنموذجي، باغا ندير كلشي اليوم. ايوا صافي، غادي نحاول لا لقيت كيفاش نصور مع دابا الدنيا كتكون عامرة غنصور، ما لقيتش اختي تنجيو نوريكم هذاك الشيء. المهم انا عندي المشتريات، باغا غنكمل شي حاجة باش هكا نبارطاجي معكم كلشي مرة واحده. باغا نجيب جلابتي، باغا بزاف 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 ديال الحوايج. المهم غادي تبقاو معايا في هذا الفيديو ان شاء الله. دابا البنات لقيتوني غنوجد راسي، غادي نمشي بعدا نخوي عليا الماء على وجهي مزيان مزيان باش يبرد، عاد باش ندير هكا l'écran. ما كندير لا fond de teint لا والو اختي، دابا الصهد اصلا fond de teint بقى بيني وبينه غير الخير والاحسان، شحال هذا ما بقيتش كنديرو، غندير غير l'écran. المهم مكياج خفيف وصافي يومي، ونعاود نتلاقى بكم ديك الساعة ملي نخرج. ما نطولش عليكم في كثرة البلابلا. اختي راه وحشاكم اختي وحشاكم، باش هكا نتحدث معكم. ايوا اختي يلا خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو، بارطاجي معكم واشتريت كيعجبكم هاد الفيديوهات بزاف، حتى انا كيعجبوني صراحه. ايوا صافي هذا ما كان، يلا نتلاقاو من بعد. سليمان فين هو؟ ها غنشوف حل. تسعود ما بقاتش. شوف لي تسعود. اجي ما هناش. الغزالات هنا لقيتوني دخلت دابا للدار، عرفتو دخلت سخفانه وصهدانه وكاين المود ديال الصهد، عرفتو كون واحد القفطان ديال ماما غيبقى واحد عند الخياط، والله البنات ما نخرج صافي بناقص من اي حاجة بركة. حنا ديما كنشريو وديما كنوجدو بلا توجد، وحق الله عرفتو حسيت براسي اليوم خارجه بزز، كنجر في رجليا جران. يلا ساليت، يلا دخلت صافي اختكم KO. بغيت دابا غير نسالي معكم ونمشي ندوش، عرفتو راه صافي كلي صهدانه، حاسه براسي خصني ضروري الماء باش نبرد. غادي نبارطاجي معكم المشتريات تقريبا كلهم تقريبا. وصافي المهم غنبدا لكم اول حاجة بحويجات اللي خديت الامير. المهم هادو بالنسبة للفيديو اللي فات راكم شفتوني كنقلب فيهم وداك الشيء. خديت ليها البنات هاد السروال، غادي نزرب شوية حيت حسيت براسي صافي vraiment عيسى البنات، وحق الله صافي بغيت نمشي باش نتكا نرتاح شوية ندوش ونتكا. شوفوا، خديت ليه هذا السروال هذا، هذا ال style هذا كيجي هو زوين. شفتوا هكا simple من اللور وفيه هذا كارغو البنات، هو اللي خارج دابا tendance. عنده في ال gris، كنت خديته ليه في العيد اللي فات، وهذا عاوتاني خديت حيت عجبني فيه في اللبسه. شنو نقول لكم، هذا كان ب 300 ولا 159 درهم. غنحاول البنات نقول لكم الاثمنه، حاجة اللي بقيت عاقلة عليها نقول لكم الاثمنه، حيت هادشي مشتريات مفرقه، كل مرة حاجه، حيت ما يمكنلكش تخرجي نهار واحد تلقاي فيه كلشي. مازال هاد الحوايج البنات انا راه تقديتهم بكري، ماشي يلا. هاد الفيديو اللي حطيت لكم اللي ديال هذا اللي فات، راه شنو نقول لكم، هذاك الفيديو راه مصور فاش كان البرد. لاحظتوا راه كنت لابسه سخون، كنت لابسه داكشي سخون، زعما ماشي بارد، ماشي بحال دابا كاين الصهد. خديت ليها البنات هاد القبيه هادي ما فيهاش les manches، فيها هنايا هاد قب وفيها الكسوة الابيض. هادي البنات غتجي مع بزاف ديال الحوايج، راكم عارفين في الصيف بعض المرات كيتحرك البرد في العشيه، كل مرة وكل مرة زعما وكيفاش الجو كيكون. هادي كانت 179، هادي والله ما رديت ليها البال شحال خديت، 79 درهم البنات، قولوا 80 درهم. عرفتوا رخيصة صراحه، ما رديتش ليها البال الثمن ديالها، والله ما رديت ليها البال. شفتوا فيها هنايا الجويبات قدام، جات مع هاد السروال خطيرة. شنو اخر؟ هذا البنات خديت شوية على حساب اللبسه الاولى وخليته، غادي استافد منهم. بدلت غير la taille، كان في الاول صغير. ما شاركتش معكم اللبسه الاولى، ما عرفتش لقيت التصويره باقي عندي اللي صورت ولابسها، نخليها لكم هنايا، ما عجبتنيش صراحة. ها نتوما، هذا غادي يجي مع السروال زوين، وقدر حتى الا كان لابسو كان البرد يلبس فوق هذيك القبيه. وخديت ليه التقيشرات ضروري البنات من التقيشرات، كل مرة فين ما كناخذ ليه الحوايج كناخذ ليه تقيشرات من LC Waikiki. هادو راه جوج 4 6 7 7، قولوا 70 درهم، بحال 10 درهم الوحدة. حتى هما زوينين. خديت لي لوينات هكا باش يجيو مع سبادريات صيفيين. سبادريات البنات اللي خديت ليه، كومونديتها من اديداس، من جوميا ديال اديداس البنات. خديت ليه سبادري في الابيض، صراحة كتعجبني سبادري في الابيض في الصيف يلبسوها هكا الدراري. انا تعجبني سبادري في الابيض لراسي، عاد هما يا زعما الدراري كيعجبوني يلبسوا الابيض. ها انتم، خديت ليه هذه البنات هكا غير scratch، شفتوها زوينة صراحه، جاتو في اللبسه زوينة صراحة. امير ولات نافعاني معاه جوميا، حيت كاين boutique officielle تما في جوميا البنات، كتقدروا تقداو يجيكم حتى لباب الدار. صافي ما حمقتش راسي مع السبادري، حيت غادي نبقى مبرصه معاه، وانا عرفت راسي ما غنمشيش لكازا وهذا باش غنقول زعما تمشي تما ونتقدى، فصافي قلت نتقدى ليه هذه. حتى هي البنات خديتها شحال هذه. خديت لي واحد الصندال ديال اديداس حتى هي في ال noir، محتاجه دابا كانت حداكم وريتها لكم، زوينة البنات هكا بالسماطي scratch. صافي هذه غتبقى تمشي لي مع بزاف ديال الحوايج. ومازال البنات باغا ناخذ لي تيشيرتات وشورطات هكا يلبسهم دايرين، بغيت ناخذهم من ماشي من هنا، ما لقيتش هنايا في LC Waikiki ولا في ديفاكتو. ديفاكتو واقيلا حيدوا الحويجات ديال الوليدات بالمرة، ما بقى ما تمشاش لي، ما يمكن هذاك الشيء. ايوا اختي غندوزو ليا انا. اول حاجة نوريكم الصنيدات اللي كنت كنقلب عليهم، ووريتكم داك النهار في الفيديو اللي فات، كنقلب الصنادل بصعوبة باش لقيت داك الشيء اللي بغيت. انا ما كنلبس الصنادل بزاف، ولكن بس مع الصيف كتحتاجي ضروري مرة مرة هكا تلبسي صنيديله. المهم خديت هذه البنات ديال لوي فيتون، شفتوها فيها السميطات، فيها هكا هاد البزيمات. صراحة عندي الصيكان، عندي جوج ديال الصيكان ديال لوي فيتون، غادي تجيني معاهم زوينة. شفتوهم هكا صنيديله وال sac مع كسيوه ولا مع جليليبه ولا هذا، راكم عارفين مع الصيف كتحتاجي بحال هادشي. هادو البنات خديتهم من نموذج، غير هادي بالحق، هادي كنت موصيه عليها وجابها ليا. ونوريكم الاخرى اللي كنت هي شحال وانا كنقلب عليها البنات، والله وصيت عليها وما بقاوش لي هاد اللون، حيت هاد اللون قال لك اختي كيطير. ها انتم اختي خديت هاد كريستيان ديور في ال bleu ciel، هي اللي وريتكم في الاول ديال الفيديو، مشيت كنقيس فيها وهذا ما عجبنيش هذاك les strass بزاف صراحة. داك les strass جا في ال noir زوين، ولكن هما ما عندهمش noir. انا محتاجه هاد bleu ciel على حساب ال sac، عندي ال sac ديالها تماما la couleur نفسها، حتى هي غتجيني مع بزاف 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 ديال الحويجات. هكا داكشي علاش خديتها. نوريكم ال sac اختي، ال sac هاد ال sac عندي معاه قصة. نوريكم ال sac اللي خديت هذا البنات ديال ارميس. شوفوا لي الكيات اختي، شوفوا لي ال sac كيفاش داير. صراحة هاد ال sac. راه قلتها لكم في رمضان، من رمضان وانايا مضاربة على هذا ال sac، ولحد الساعة ما عرفتش ال sac واش غيكتب ليا ولا لا، لانه ما عندوش السماطي ديالو، القفال، ديك اللعيبة اللي كتكون معلقه هنايا، ما عندوش حتى شي حاجه. ال sac بحال هكا خاوي ما فيه والو. هو نسى ما جابش معاه داكشي ديالو. انا عجبني صراحة هذا اللون، كان عاجبني بشحال هذا، وانا هذه ال forme اللي كتعجبني ديال السايكان، ما كنبغيش السايكان كبار بزاف. هادو ديال ارميس خايده منهم ماما تقريبا اللوان بزاف، ولكن الكبار انا ما كنحاول نقنع راسي. عرفتوا داك النهار مشيت كنت بغيت نشوف في الاحمر وبغيت ناخذ كان الاحمر كبير، كبر من هذا شويه، وتخيلوا هزيتو ورجعته، ومشيت المرة الاخرى هزيتو ورجعته، ما اقتنعتش به الناس، ما كذبش عليكم. هو عجبني ولكن ال forme ديالو عرفت راسي غيبقى غير محطوط في الدار. هادو البنات كيجوني هكا صغيورين، نهزو هنايا نهزو هكا. مهم هذا عملي، عندي الازرق ديالو راكم شفتوه معايا زعما البنات اللي دائما متبعيني وهذا راهم عارفين الازرق ديالو اللي عندي كيفاش داير. هاد ال sac عجبني بزاف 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 بزاف، وبغيت ناخذ لي الصناديله ديالو، ولكن بغيتو حتى نتاكد باللي الصمطه ديالو البنات ما كايناش، خاصها تجيني. انا دابا ما عرفتش واش غنرجعو ولا غيبقى عندي. دابا ما غاديش نهزو في هذا العيد ما حتى شي حاجه، واخا غيجيني مع جلابه، غيجيني مع بزاف ديال الحويجات، ولكن ما باقي ما كتبش. زوين صراحة البنات هاد ال sac حمقني. شوفوا الجلد ديالو صراحة هو ال qualité، راه ما نهضروش على شي حاجة top، ولكن اختي ما باقي ما كتبش. هذا الثمن ديالو واش 350 واقيلا البنات، ما عقلتش بالضبط، حيت هذا راه شحال هذا هو عندي في الدار، غير كنتسنى في الصمطه ديالو. جاب لي الصمطه الاولى ولكن القفل وهذا هنايا جابهم لي argent، جابهم لي doré، وهو فيه هادشي في ال argenté. ايوا ما باقي ما كتبش اختي، باقي ما كتبش. نوريكم القنيديره ديال العيد. بدلت شوية البنات، ما بغيتش ناخذ هذوك المولفه دائما كناخذ، قلت نغير شويه. خديت هذا الموديل، شوفوا هاد l'orange، ما عرفتش ثاني على l'orange اختي. هذا البنات الثوب ديالو بحال شكل الثوب ديال هذوك المخطين، الخط اللي كنلبس، عندي ال rose، عندي الخضار، عندي فيهم اللوينات. هذا حتى هو الثوب البنات بارد مبرد مبرد مبرد. كاينين موديلات بزاف، ولكن البنات الثوب اختي ما صراحة الثوب ما لاعبينش عليه. كاين داك الثوابات سخان ولا صبنتيها كتشرب، فعجبتني هذه قلت ناخذ هذه في l'orange. شوفوا كيفاش دايرة هي. بالنسبة للبنات اللي ضعاف عندها هنايا، بلاتي نوريكم، عندها واحد السيور كيتحزموا هنا لداخل باش كتجي كديك باينه، ولكن انا اختي ما عندي لا سيور لا والو، بغيت تجيني هكا واسعة ومبرده. هي ما غادينيش واسعة واسعة، ولكن شو كتقدري تحزميها من الداخل. هادو غادي نحيدهم انا نقطعهم بالمقص حيت ما عندي صراحة ما ندير بهم. خديت اختي l'orange، جاتني على l'orange في هاد العيد نغيرو شوية. هذه خديتها ب50 درهم باش خديتها. ونوريكم جلابه ديال العيد. شوفوا لي اختي الجليبه ديالتي حتى هي هذه البنات، راه شحال هذه محطوطة صراحه، غير جات المناسبة ديالها مع العيد، غير جات زعما صدفة مع العيد. ما انا زعما ما العيد ما عندي فين غادي باش غنلبسها ولا غنخرج ولا غادي عند شي حد. صراحة انا العيد ما كيعجبنيش نخرج بجلال بالزنقه، الا كنت غادي عند شي حد للدار ولا معروضة وهذا نلبسهم، اما نهار العيد بالضبط نلبس خارج نخرج لابسه جلابه لا، ما كتعجبنيش هاد القضية. شفتوا هكا كميمات، درتها كميمات طايحين البنات، هذه راه خيطتها، درتها كميمات طايحين هكا، والكميمات من هنايا الكتيفات طايحين وكميمات trois quarts، ودرت ليها هكا الدرس اللوينات اللي هكا في الثوب. عرفتوا البنات الثوب كيفاش داير؟ شوفوا راه فيه les strass، فيه بحال ال glitter، شوف شفتوا فيه بحال واحد اللمعة داخله في الثوب، ومبرده مبرده مبرده بحال ما لابسه حتى شي حاجة. شوفوا صافي درت لها خياطة simple هكا بالعقيدات حتى هي ملونين، وحاولت ندير هاد l'orange باش يفتح عليا شوية، مبغيتش ندير ال noir. صافي ها نتوما شوفوا كي جاتكم اختي الجلابه، كلشي على الشوشه في اللوينات. شوف قولوا لي كيفاش جاتكم الجلابه. انا عجبتني، المهم في الفصاله وفي كلشي جاتني زوينة، غير ما فيهاش دابا اختي اللي قيس، كذبش عليك ما نكذبش عليك وما نكذبش عليك، فياش اللي قيس. صافي اختي ومشيت عند احمد حتى هو خديت من عنده coton disque، ما بقاش عندي. هذا كنحتاجو بزاف، كنبغيه هكا العينية. عندي داك القطن المربع الكبير حتى هو كناخذو من عند احمد، داير 20 درهم، ولكن هذاك ملي كنبغي ن démaquiller وجهي كامل. هذا كنحتاجو هكا نمسح ضفيراتي، ندير ماكي بعينيا، نحيد ماسكارا. المهم كنحتاجو بزاف هاد coton disque. كنبغي ندير شي حاجة هكا خفيفة كنحتاجو. هذاك الاخر مع كبير كندير نديماكي وحده، كنديماكي وجهي كامل. خديت اختي protège هذا كاري فري الكبيرة. هذه صراحة هذه ما كاينش شي فرق ما بينها وبين الصغيرة في الثمن. وقيلا هذه دايرة 30 درهم والاخرى دايرة شي 20 درهم، ما عقلت الصراحة الثمن والله. سوا خير الله خديتها. المهم راكم عارفين كنمشي عند احمد كنقول ليه عطيني عطيني عطيني، صافي كيحسب ليا وكناخذ وكنمشي. هادو البنات بالنسبة لي انا شي حاجة مهمة تكون عندكم في ال sac، في السفر، في الدار. المهم هادو نقاوه البنات، صراحة كتبقاي حاسه براسك à l'aise. خديت واحد déodorant ديال Dove، هادي كيديرها راجلي البنات، انا كندير هذيك ال rose كتعجبني. خديت واحد العكر في هذا ال rose هذا، ما بقاش عندي هذا اللون، ماشي ما بقاش عندي، كان عندي خو هذا وتسالى ليا. هاد العكوره البنات ننصحكم بهم واخا رخاص، ما عرفتش واقيلا داير شي 15 درهم شي حاجة بحال هكا. قلت لكم حمد ما كنتاواش معاه. هاد الماركة البنات الا لقيتوها غير خذوها في العكوره. شوفوا انا العكر راني دايرة من اللي خرجت، هاد ال nude هذا مازال ما بينش مزيان. انا غندير فوقه هذا، نحاول نمسحو، غنمسحو. عرفتو ما كيحيدش البنات، زوين و mat. تقدري انت الا بغيتي ترجعيه هكا كيلمع ديري gloss فوق. واهم حاجة عرفتي شنو البنات، ما كيبقاش لك، ما كيكرمش لك الفم، شوف كيبقى كتحسي بفمك كريمي ما عادي. نجرب معكم اختي هذا اللون. شفتو كي داير nude زوين. انتي اختي هي كيجاني. بقاو عندي بزاف ال nude ديال ال marron، ولكن هذا ما هاد ال rose هذا ما هاتي اختي. شوفي قولي لي كي جاك هاد ال rose، ال nude ديال ال rose ما بقاش عندي. صافي خديت هذا وتهليت اختي في تليفوني حتى هو كسيتو. خديت هاد البوشيطه هادي، صراحة ما لقيتش بوشيطه داكشي اللي باغية، ما لقيتش البنات. درت عند صحاب التليفونات كاملين، كاين غير داكشي ديال ما عرفتش، داكشي ما عجبنيش. خديت هادي simple بعدا قلت نعدي بها، حيت عندي واحد الوحدة البنات عيانه ملي خديت التليفون هاد الاخر هذا، غير جاتني مع التليفون وهذيك العادية transparent وما زويناش، هي لونها مضبب وزاد دابا صفارت ولات حالتها. المهم قلت غناخذ غير باش نعدي حتى نلقى شي حاجة زوينة. خديت هذه البنات هكا عادية بيضة باش ما يكونش داك transparent من هنا كيتوسخ. خديت هذه فيها هاد ال argenté من هنا. وهادو اللي كنت كنقلب عليهم اختي لقيتهم. بالنسبة لبنات الانستغرام اللي قلتها لهم كيف نقدر نلقى هادو، وكاين البنات اللي قالوا لي تقدري تلقاي مع صحاب العقيق. كاين ولكن البنات هادو راه ماشي كيتصايبوا، هادو كيتباعوا هكا كتلصقيها هنايا في بلاتي انا نوريكم. عرفت شو درت؟ قلبت عليهم القصريه كاملة واخيرا غنلقاهم عند صاحب راجلي. تخيلوا باش نقول ليه السول، والله ما قلتها لي. شوفوا هادي وهادي كتلصق هنايا اختي، باش نوريكم لصقها. عنده بزاف ديال اللوينات، فانا عجبتني هذه مع الصيف. دابا كنت ندير هذه واخيرا لصقتها. شو عذباتني مع عند هاد اللعيبة، عند هاد التقيبات صغار. تخيلوا درت نتاف بالجريص. شفتوا كيفاش كتجي البنات، كتخشيها هنايا في يدك ولا. المهم انا بغيتها هكا اكسسوار هكا التليفون. شو زوينة الصراحة. ما لقيتش البنات البوشطه ديال 14 Pro Max والو، والله ما لقيت. شوفوا ما عرفتش علاش هاد l'orange كيبان هنا هكا، هو راه électrique البنات. قولوا لي حوايج العيد ديال التليفون ديالي كيفاش جا. صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى ما نكونش نسيت شي حاجة. وكاينين شي حويجات اللي déjà خديتهم ولبستهم. ما عرفتش شكون كيصوني، المهم خصني نوض نشوف اختي شكون اللي كيصوني. ايوا صافي اختي هذا ما كان. غنقول لكم مرة اخرى عواشركم مبروكه. كنتمنى دوزوها مزيان ومع عائلتكم فرحانين ناشطين، كلشي هو هذاك. غنبغيو نقول لكم تهلاو ليا في راسكم. نوض اختي نمشي نقضي اشغالي اللي باقا باغا نقضي، عندي بزاف ما يدار ما بقى والو. ايوا الله يقدرنا وصافي هذا ما كان. يلا غزالاتي تهلاو ليا في راسكم، تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. bye bye.